Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'univers de l'SVT de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui nous avons la page 21 concernant les exercices d'évaluation, donc le raisonnement scientifique et communication écrite et graphique. Donc dans la page 21. Donc on va continuer ce que nous avons déjà commencé la séance précédente. Donc le cinquième exercice, le document 1, voilà, le document 1 représente un paysage côtier. إذن هذا هو واحد المنظر ساحلي. إذن هذا وسط ساحلي. Donc la première question, déterminer les éléments de ce paysage. Donc c'est un milieu naturel, paysage côtier. Fait le document. Donc شكون هما les éléments, يعني شنو هما les éléments dominants, يعني العناصر الطاغية في هذا الوسط هذا. Donc كاين عندنا les éléments de ce paysage. كاين عندنا la mer, يعني البحر. ثم لو الصابل هو اللي بالاصفر هنا هو الرمال. ثم لا فوغي هي هاد لي زونتوراج هادو سي une forêt. Donc la deuxième question, reporter sur le schéma de ce milieu naturel, document 2, chaque élément du paysage en coloriant. إذن هنايا كل عنصر من هاد العناصر ديال هاد لو بيزاج غادي نحاولوا نلونوه في هاد ليماج. دونك هنايا هنا غادي نلونوا لا بارتي نيميرو 1 غنلونوها سي د لا مير. دونك هذا البحر، دونك غنلونوها بالازرق. دونك هاد لا بارتي بالازرق. ثم عندنا الساحل، الشاطئ غادي نلونوه بالاصفر. دونك هنا غادي نستعملوا دونك اللون الاصفر. دونك دوك العناصر اللي ذكرنا في السؤال السابق دونك غادي نلونو هنا بالاصفر. ثم عندنا لا بارتي الاخرى غادي نلونوها بالاخضر، لا بارتي 3. دونك هنا عندنا اللون الاخضر لان هذه سي اون فور. دونك سي اون فور. فوالا دونك هذا هو حتى الباقي. دونك هنايا غير عطينا لا ريبونس. دونك غادي نلونو بالاخضر حتى لهنا وبالازرق حتى لهنا. دونك الا بغينا نزيدو كما هو مبين في الصوره الحقيقيه. دونك la question, donc en deuxième l'exercice numéro 6, la photo ci-contre représente un milieu naturel de la savane africaine. إذن هذا الوسط هذا اللي كاين هنا في هذه الصورة كيمثل لنا وسط طبيعي السافانا الإفريقية. هذه كتسمى السافانا الإفريقية. La première question, rechercher et nommer les êtres vivants. Donc هنايا غادي ناخذوا واحد المجموعة ديال les êtres vivants وغادي نسميوه. دونك عندنا مثلا شنو كيبان لنا في الصورة. دونك كتبان لنا دونك كاين عندنا لي زيليمون ولا لي زيتر فيفون اللي كاين لا جيراف هي الزرافة، ولا باردون الغزالة الزرافة، لا غازيل هي الغزالة، لو ليون هو الأسد دونك هو هنايا، لو ليوبار هو الفهد دونك هذا هو الفهد، لو زابر هو الحمار الوحشي دونك هذا هو الحمار الوحشي، ليليفون هو الفيل، ثم لو تيغر هو النمر دونك النمر، هذا واقيلا هو ليوبار وهذا النمر. دونك لو بيزون هو الجاموس دونك هذا ولا هذا كنظن هذا هو الجاموس. وكاين دوطر être vivant. Donc la question B, rechercher et nommer les substances minérales naturelles. Donc هنا عاوتاني غادي نقلبوا شنو هما لي سبستانس مينيرال، يعني لي كومبوزونط مينيرال. دونك عندنا لي سبستانس مينيرال كاين عندنا لير اتموسفيريك، يعني الهواء الجوي اللي كيتكون من سي او 2 لا فابور دو ايتترا، وزيد الازوت والثاني اكسجين.
ثم لي كونستيتيون مينيرو ديال الصول ديال التربه، لان التربه غنيه بالعناصر المعدنيه. هنايا العناصر المعدنيه ديال ليغ اتموسفيريك عندنا سي او 2 ولا فابور دو، وهنايا عندنا لان الماء هو اللي فيه العناصر المعدنيه، وبالتالي فاش كيتبخر في الهواء خاصه ملي كيكون الهواء رطب غني بلا فابور دو. Donc, les substances minéraux. Donc, la 7e question. Voici une photo prise en voisinage d'un village. إذن هذه صورة تخدات بالقرب من واحد الفيلاج، واحد القرية. Donc, la première question. Identifier les différentes composantes de l'environnement présentes sur la photo ci-contre. Donc, غادي نحددوا العناصر ديال لي كومبوزونت دو لونفيرونمون في هذا الوسط هذا. شنو هما العناصر اللي كاينه تمايا؟ اذا كاين عندنا دي زابيتاسيون، مساكن. دونك لي زابيتاسيون هادو لي زابيتاسيون. كاين لا فيجيتاسيون هما هاد النباتات. كاين لا مار هما المرجى ديال الماء بحال المستنقعات. ثم عندنا لي وازو، هاد الطيور هادو. ثم عندنا لير اتموسفيريك هو الهواء نتاع الجو. Donc la deuxième question, placez les composantes identifiées dans le tableau ci-après. Donc les éléments اللي خرجناهم هادوك. Donc كاين عندنا بالنسبة لي زانيمو عندنا لي زوازو. دونك هاد الطيور هادو اللي هنايا بالابيض هادوك هما لي زانيمو. بالنسبة لي فيجيتو كاين عندنا هاد لي بلونط، هاد الشجيرات الصغيرة ايتترا. بالنسبة لي زيليمون مينيرو كاين اللو اللي كاين في لي ماغ، كاين ليغ اتموسفيريك كما قلنا قبيله فيهم ثاني اكسيد الكربون ولا فابور دو، وكاين لي زيليمون مينيرو اللي كاينين في لو سول. بالنسبه لي تراس د لاكتيفيتي ايمان دونك عندنا لي زابيتاسيون. دونك هنا هاد لي زابيتاسيون واش غادي نصنفوهم كوم ان ميليو ناتوريل؟ لا. علاش؟ لان هادو صايبهم الانسان. هاد المساكن هادو تبناو بالانشطه ديال الانسان، هادو ما كيدخلوش في وسط طبيعي، ولكن الوسط الطبيعي هو هادشي واخا هادو كينتميو، ولكن الحاجه اللي طبيعيه هنايا هي هادو هما لي زيليمون. حنايا ديجا صنفنا وقلنا لو ميليو ناتوريل كيتكون من دي زيتر فيفون، دي زيليمون فيفون et des éléments minéraux. Donc on va terminer la séance par l'exercice 8. Des élèves ont réalisé des observations de cellules. إذا التلاميذ قاموا بملاحظة خلايا ديبيديرم دو بوارو. هنا لو بوارو هو داك البصله اللي كنسميوها البصله الخضاريه، يعني البصله ولكن داك النوع اللي كيكون زلع البصله فاش كتكون يلاه في مراحل الاولى نتاع النمو نتاعها. اذا خداو البشره نتاع ديك البصله وحطوها في الميكروسكوب اوبتيك كما شفنا سابقا. ليماج سي كونتر مونتر ce qu'ils ont observé. هاد الصوره كتبين داكشي اللي شافوا. Donc la première question, faire le dessin d'observation d'une cellule. Donc le dessin d'observation, c'est une cellule végétale. هذه خلية نباتية. Donc هادو هما العناصر نتاعها. كاين عندنا لو نوايو، كاين عندنا لو باغوا، وكاين عندنا لو سيتوبلازم، وكاين عندنا لا فاكيول. لا فاكيول دونك هادو هما هكا مثلنا لا سيلول végétale خلال التعلمات. Donc schéma d'observation d'une cellule de l'épiderme. La membrane cytoplasmique est collée à la paroi. إذن la membrane cytoplasmique لاصقة للباروا نتاع هذه هي. دونك لأن لا membrane cytoplasmique قلنا بأنها من بين العناصر الأساسية نتاع الخلية. كل خلية لابد أنها تتكون من لو نوايو، من لو سيتوبلازم et la membrane سيتوبلازميك. هذه ثلاثة العناصر مشتركة بين جميع الخلايا نتاع الكائنات الحية كلها. إذن هنايا هذه هي لا ممبران سيتوبلازميك لاصقة لو باروا. Donc on va terminer par la question B. Il s'agit-il d'une cellule animale ou d'une cellule végétale? واش هذه خلية نباتية ولا حيوانية؟ Bien sûr, comme nous avons déjà dit. Donc le poireau, c'est une végétation. Donc ce sont des cellules végétales
elles ont une forme géométrique. يعني la cellule animale كتكون دايره بحال الدائره هكا، ولكن هذه كتكون دايره بحال المستطيل تقريبا. ولهذا هكا on va différencier entre la cellule animale et la cellule végétale. Donc voilà tout ce qui concerne la séquence. هذه هي آخر حصة في هذه la séquence. La prochaine fois on va voir une autre séquence, un autre chapitre. ماشي séquence. هذه آخر حصة في le chapitre. حيث le chapitre c'est un ensemble de séquences. Donc voilà, c'est la fin de cette séance.